هلا، شلونكم؟ اليوم سويت لكم صاج الشاورما على طريقتي اني، طريقة سهلة وسريعة والطعم دمار. بالبداية عندي صدر دجاج مقطعته بهذا الشكل، خليت عليه نص كوب خل ابيض وضفت مجموعة بهارات، بهارات قص دجاج، وضفت عليها بابريكا، وخليت ثوم وبصل بودرة، وخليت خاشوقتين زبادي وكاتشب. وراها هاي المواد خلطتها كل زين بالاضافة الى الملح وخليتها تتبل ساعة. للثومية كوب نشا، كوب وربع مي، بس يصير هذا قوامه اطفيه. خليته بعد ما برد خليته بالخلاط وخليت فصين ثوم وكوب ونص زبادي ونص كوب زيت. هنا صار هذا الخليط بعد ما برد الخليط، الثومية صارت بهذا الشكل. هنا بطاوة خلي شوية زيت، يعني اسمنت زيت، وخليت صدر الدجاج بعد ما تتبل. بنات، تتبيلة الدجاج هاي دمار، كلش طيبة وانصحكم بيها. هنا بعد ما استوى عندي الكص والمي مالته كله نشف، راح ابدي اسوي الصاجات. خليت كاتشب وراح اخلي مايونيز وراح اخلي شوية ثومية واخلي القص واخلي ال finger. طبعا هذا ال finger جاهز بس قليته بالقلاية الهوائية، وتلفوها بهذا الشكل. وبنات، الطرف مالت خبزة الصاجية اخلي عليه ثومية او نشا اذا عندكم مي حتى تتماسك. علينا وعليكم الف عافية. اي استفسار او ملاحظة كتبوا لي بالتعليقات.